السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم في فيديو جديد من قناة وصفاتكم إسماعيل. نتمنىكم تكونوا بخير وعلى خير. في هذا الفيديو ديال اليوم إن شاء الله غادي نقدم لكم مكعبات المرق اللي كتجي رائعة لذيذة بزاف، صنع منزلي اللي ما غاديش تستغناو عليها، طريقتها سهلة ماهلة، مقاديرها ومكوناتها موجودة في كل بيت، وإن شاء الله غادي تنفعكم وغادي تستغناو على ديال الزنقة. الا بغيتوا تعرفوا كيفاش وجدتها وبغيتوا توجدوها في المنزل ديالكم، تبعوا الفيديو حتى للاخير وما تنساوش لايك وبارطاجيو الفيديو باش تعم فائده. على بركه الله، هنايا عندي جوج ديال الخيزو اي جزر، وعندي القرعه الخضراء، عندي حبه ديال البطاطا، وعندي حبه ديال البصل، وعندي عود ديال الكرفس اي جدر ديال الكرفس، الملح عندي 2 معالق كبار كيف ما كتلاحظوا. هنايا عندي كاسرونه او اي حاجه عندكم، غادي نقطع فيها كلهم، غادي نقطعهم مكعبات رقيقه، نقطعهم كاملين. ماشي كيطيب هادشي كلشي مره واحده، ما كنحتاجوش نطيبوا اللي قاصحيه الاولى وكنبقاو غاديين هكاك، كنقطعوا كلشي مره واحده. هنا كيف كتلاحظوا كنقطع مكعبات. البطاطس اللي عندي كنقطعها مكعبات، وانتم كتبقى الكميه اختياريه، كميه على حساب اللي بغيتو. لك تبغي توجدوا كميه اكبر، فانا غير هاد الكميه عطاتني ما شاء الله. غتشوفوا في الاخر شحال، يعني ما شاء الله كتعطي كميه لا باس بها وكتحتفظي بها. صافي هنا كنبقى غادي بنفس الطريقه كنقطع كل شيء، فكنأكد لكم بانها نتيجه هائله رائعه ولذيذه بزاف. وغادي نوريكم في الاخير باش تاكدوا. انا كنت باغا نقدم غير هكا المكعبات بوحدهم، ما قلت علاش لا اللي ما نوريش البنات باش يشوفوا بالاعين ديالهم، لانني عارفه غتجيني بزاف ديال التساؤلات. وطيبت به الروز قدامكم امام الكاميرا وغادي تشوفوا ان شاء الله. تبعوا الفيديو. المهم هنايا كيف قلت لكم باقي تنقطع الخضر كامله، ما كنبغيش نطول بزاف هكا ونبقى نقطع في هادشي كل حاجه بوحده. مي البنات تيقول لي بانني كنحرق المراحل ما كنوريش كلشي. داكشي علاش انا نبغي ديما ندير الحاجه اللي تعجبكم ونلبي الطلبات ديالكم. فالبصله حتى هي كنقطع بهذا الشكل هذا، طريقه سهله هذه كلشي تعرفها. واخا انا ديما تنقول كلشي تعرفها كلشي تعرفها، البنات تيرسلوا لي تيقولوا لي راه بوحدك اللي كتعرفيها. يعني الا كانت شي حاجه هكا يوريها لينا، ما تبخليش علينا، راه ماشي كلشي عارف كلشي. صافي هنايا من بعد ما قطعت الخضر عندي كامله، غادي نضيف عليها 3 معالق ديال زيت الزيتون. غادي نخلي الملح جانبا، الملح كنخليوه حتى النصف، عاد كنزيدوه كيف ما شفتوا. المعالق ما عامرينش بزاف، غير شويه. من الاحسن انكم تستعملوا زيت الزيتون، كيجيبها لذيذه بزاف. كتستخدموهم في الصوبا، كتستخدموهم بزاف ديال الحوايج، في الطويجنات، في الحريره، بزاف كتستعملوهم كيجيو لذاذ. صافي الان غادي نديهم فوق النار يتشحروا، ما كنزيدوش الماء، بوحدهم كيطلقوا الماء وكتساعدهم ديك الزويته، ما كيلصقوا ما حتى شي حاجه. صافي كنبقاو نحركوا هكا على عافيه مهيله، ما تكونش عافيه مجهده باش ما يتحرقوش. كيف ما لاحظتوا هنايا بقيت تنحرك فيهم لمده ديال 10 دقائق، نبقى نحرك فيهم مده ديال 10 دقائق. كيف ما شفتوا ما لصقوش، انا كنوريكم هنا من التحت ما لصقتش. 10 دقائق وانا تنحرك فيهم، عاد تنضيف الملح. بعد ما دازت 10 دقائق تنضيف الملح كيف ما لاحظتوا، 2 معالق كبار. هاد الكميه اللي استعملت درت فيها 2 معالق كبار ديال الملح. صافي تنخلط الكل وكتبدا كتطلق داك الماء. كنعرفوا الملحه ملي كنضيفوها على الخضر ولا اي حاجه كتطلق داك الماء. كنبقاو نحركوها تقريبا هكاك شي 4 دقائق اخرى بين ما تشرب داك الماء كامل اللي تلقات لينا الملحه. غير 4 دقائق تقريبا. شحال ديال الماء كتطلق. فالخضر تقدروا تزيدوا خضر اخرى من غير هادشي اللي درت انايا، ما تزيدوش غير الدنجال، ما مناسبش. صافي هنا كنطحن الكل. تقدروا ديروه في مولينكس او طحنوه كيف ما طحنتم انا، او طحنوه في ديك اللي كنطحنوا فيها الخضره كتفرفشه شويه. المهم عندي حتى انا وما خدمتش بها حيت هذه ديما في الكوزينه، هي كتجيني سهله ديما تنخدم بها. صافي كنطحنوها وكردوها فوق النار وكنبقاو نحركوا. ضروري ما نبعدوش على البوطه، نبقاو نحركوا فيها، من نبقاو قراب ليها ونحركوا حتى ما تيبقاش الماء. كيف ما لاحظتوا بحال هذا الشكل هذا ما تيبقاش الماء. واخا تلصق لكم ماشي مشكل، بقاو تحركوا فيها.
خاص الماء ما يبقاش، خاصها تشرب كامله وتنشف بهذا الشكل هذا كيف لاحظتوا. غتاخذ منكم شويه ديال الوقت، مي الا بغيتو شي حاجه مزيانه ومصايبه في الدار خاصكم تعبوا عليها. هنا كناخذ ورق الفرن، كندهنو بزيت الزيتون او تقدروا ديروا بلاستيك غذائي. صافي كندهنو بهذه الطريقه هذه كيف لاحظتوا. وكنزلهم كيف ما كتلاحظوا ناشف، ما كاينش فيه النقطه ديال الماء، ما تيبقاش الماء، ما خاصوش يبقى مره كيف لاحظتوا. صافي هنا كنحاول نشكلها على شكل مستطيل او شكل مربع اللي غادي يساعدني ويعطيني دوك الشكيلات ديال الدوينات اللي غادي نصايبو في الاخير. فطريقه سهله بزاف كيف لاحظتوا. كنحاول نقاد الجوانب، نقاد كلشي من فوق ومن كلها، خاصها تقاد تجي مزيانه. الموس كنحاول ندهنو شويه بزيت الزيتون او الماء، وكنقاد الجوانب بهذا الشكل هذا. فمني غادي نقادو غادي نعاود نلف عليه الكاغط ديال الفرن كيف ما كتلاحظوا. غادي هذاك اللي باقي شايط غادي نلفو عليه وغادي ندخلو للفريغو الكونجيلاتور مده ديال 12 ساعه تقريبا اللي خدمني، تقريبا 12 ساعه اللي خدمني ديال الوقت باش كان واجد. كيف ما كتلاحظوا هكا صافي مقاد مزيان. خاصكم تقادوه بهذا الشكل هذا. غادي ندخلو الكونجيلاتور ونخليه حتى يجمد مزيان. كما لاحظتوا كنغطيه بهذا الشكل هذا، ما بغاش يتغطى ليا بديك الجهه اخرى. صافي غادي نخليه غير هكاك وغادي ندخلو الكونجيلاتور. وهنايا من بعد ما دازت مده ديال 12 ساعه كيف ما كتلاحظوا مجمد مزيان. صافي وكنقطعوا المربعات، تنقطعوا بالسكين المكعبات. المهم على حساب كيف ما كنشوفوا، كيف ما كنشريو المرق ديالنا، مكعبات المرق كما كنشريو نقطعوا بهذاك الشكل. غادي نكمل بنفس الطريقه حتى غادي نقطعهم كاملين كيف لاحظتوا. النتيجه امامكم، كلشي واضح. فهاد المكعبات هادو تيبقاو في الفريغو، ماشي في الثلاجه لتحت، مي في الفريغو في الكونجيلاتور تيبقاو. كنحتفظوا بهم هكا. تندير انا ورق الفرن كيف ما لاحظتوا تنقطعوا هكا بهذا الشكل هذا، وكنوضع فيه الوحدات اللي عندي وكنستفهم كاملين في سوبيرا او اي حاجه عندكم كتدخل الكونجيلاتور. كنستفهم كاملين وحده فوق وحده وكندخلهم الكونجيلاتور. ووقت ما بغيت منهم شي وحده كنجبدها. صافي ديك الساعه كيكونوا واجين. وقت ما احتاجيت شي مكعب بغيت نسم به المرق ديالي او اي حاجه كنجبدو، كندوبو وسط الماء، او ولا بغيت ندير في الحريره حتى الاخير عاد نضيفو. صافي كيكون واجد عندي. ضروري خاصو يبقى في الفريغو. المهم كنأكد على هاد النقطه. فانا هنايا غادي نوجد لكم به الروز. غير بغيت نوجد لكم به شي حاجه باش تشوفوا النتيجه. هنايا عندي ماء غليان مزيان وعندي نص كاس ديال الروز، وغادي نوضع فيه المكعب. شوفوا هنا كيدوب بسهوله، بسهوله كيدوب بحال كيف ما كنشريو. كيف ما لاحظتوا فقط تحريك خفيف كيدوب بسرعه. فالنتيجه امامكم، امامكم البنات. النتيجه جربوه. انا كنحط الحاجه باش تجربوها. صافي غادي نوضع الروز وغادي نديهم فوق النار حتى يتجانس كلشي والروز يشرب ويكون واجد. ما تصدقوش البنات، ما تخيلوش شحال بنين داك الروز. جا بنين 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 ولذيذ بزاف بالنكهه ديال الخضر وزيت الزيتون. جا لذيذ بزاف. فهنا هذاك غير تزيين بسيط في الطبسيل، ما بغيتش نحطو غير هكاك. صافي. هادو هما مكعبات المرق اللي وجدت لكم اليوم. كنتمنى انكم تجربوهم. ما تنساوش اللايك ديالكم وتعليقكم مشجعه. السلام عليكم.